المفاوض الذي يفاوض النبي صلى الله عليه وسلم، ابنه أسلم لله وجاء بين يدي رسول الله يرشف في قيوده، فقال سهيل بن عمرو: يا محمد، هذا أول ما أقاضيك عليه أن تعطيني إياه. قال النبي: إنا لم نقضي العهد بعد، لم نكتب بنوده بعد. قال: والله لا أصالحك على شيء إلا أن ترده إلي. قال النبي صلى الله عليه وسلم لسهيل بن عمرو: اتركه لي. قال: لا، لن أتركه. قال: بلى افعل. قال: لا والله لا نصالحك على شيء إلا أن ترده إلي. فنطق أبو جندل وقال: يا معشر المسلمين، أتردونني إليهم وأنتم ترون ما أنا فيه، يعني من العذاب الشديد؟ فازداد المسلمون ألما على ألمهم، وغلت الدماء في عروقهم. وفي رواية الإمام أحمد وابن أبي شيبة بإسناد صحيح قال أبو جندل: يا معشر المسلمين، أتردونني إلى الكفار وقد جئتكم مسلما ليفتنونني في ديني؟ فجاء صاحب القلب الكبير، صاحب القلب الموصول بالله صلى الله عليه وسلم، جاء إلى أبي جندل ووضع يده الشريفة عليه وقال: يا أبا جندل، اصبر واحتسب، فإن الله جاعل لك وللمستضعفين معك فرجا ومخرجا. ثم رده إلى المشركين. هنا جاء عمر رضي الله عن عمر. جاء عمر بحدة لم تعهد وبغيظ لم يعرف، وهو يخاطب من؟ يخاطب محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. فقال: يا رسول الله، ألست رسول الله حقا؟ قال: بلى يا عمر. قال: ألسنا على الحق وهم على الباطل؟ قال: بلى. قال: أليس قتلانا في الجنة وقتلاهم في النار؟ قال: بلى. قال عمر: فلم نعطي الدنية في ديننا؟ لم نرضى بالذل والهوان؟ لم نرجع ولما يحكم الله بيننا؟ يريد أن يقاتلهم رضي الله عنه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عمر، إني رسول الله ولست أعصيه، وهو ناصري ولن يضيعني أبدا. قال عمر: أولست كنت تحدثنا أننا نأتي البيت فنطوف به؟ قال: نعم. بلى، ولكن هل حدثتك أنك تأتي العام يا عمر؟ قال: لا. فقال النبي له: فإنك آتيه ومطوف به. فترك عمر رسول الله وانطلق إلى الصديق أبي بكر، إلى الرجل الذي يدق قلبه على دقات قلب رسول الله، وينبض دمه على نبض دم محمد عليه الصلاة والسلام، إلى أبي بكر الذي قال فيه ابن القيم رحمه الله: أبو بكر الفريد الوحيد، الفريد في إيمانه، الفريد في يقينه، الفريد في عطائه، الفريد في ثقته بالله. أبو بكر الذي عاين طائر الفاقة يحوم حول حب الإيثار، فألقى الصديق له حب الحب على روض الرضا، واستلقى الصديق على فراش الفقر آمنا مطمئنا، فرفع الطائر الحب إلى حوصلة المضاعفة وتركه هنالك، ثم على أفنان شجرة الصدق ليغرد للصديق بأعلى وأغلى فنون المدح، وهو يتلو في حقه قول ربه: وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. جاء عمر إلى الصديق فقال نفس الأسئلة التي سألها النبي. قال: يا أبا بكر، أليس هو رسول الله حقا؟ قال: بلى يا عمر. ألسنا على الحق وهم على الباطل؟ قال: بلى. أليس قتلانا في الجنة وقتلهم في النار؟ قال: بلى. قال: فلم نعطي الدنية في ديننا؟ فقال الصديق رضي الله عنه: يا عمر، إنه رسول الله وهو ناصره ولن يضيعه أبدا. انتبه، نفس الكلمات التي قالها النبي قالها أبو بكر، لأنه صاحب القلب الذي هو أقرب القلوب إلى قلب النبي بلا نزاع رضي الله عنه. عباد الله،
هذه هي الفتنة والبلاء. ثم عاد النبي إلى المدينة وعاد الصحابة كذلك، وسرعان ما كشف الله عز وجل هذه الغمة مصداقا لقول النبي صلى الله عليه وسلم لأبي جندل: يا أبا جندل اصبر واحتسب فإن الله جاعل لك ولمن معك من المستضعفين فرجا ومخرجا، ومصداقا لقول الله: إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. ماذا حدث؟ ماذا وقع؟ نعرف ذلك بعد جلسة الاستراحة. أسأل الله عز وجل أن يغفر لي ولكم ذنوبنا. الحمد لله وحده، وصلى الله وسلم وبارك على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. عباد الله، وبشر الصابرين المحتسبين. نعم، لما عاد النبي صلى الله عليه وسلم ورجع إلى المدينة، خرج رجل من مكة يقال له أبو بصير، خرج مسلما هاربا إلى مدينة النبي صلى الله عليه وسلم، فعلم أهل مكة بخروجه فأرسلوا في إثره رجلين من أهل مكة ليرجعانه على حد نصوص صلح الحديبية. فلما جاء أبو بصير إلى النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة، قال له النبي صاحب الوفاء الذي لا يعرف الغدر صلى الله عليه وسلم: يا أبا بصير، تعلم ما قد كان بيننا وبين القوم من صلح، فارجع معنا. فرجع أبو بصير المسلم مع كفار قريش، رجع إليه. وفي الطريق في ذي الحليفة جلس ليأكل تمرة، وأخذ أحدهم يتباهى بسيفه، فقال له أبو بصير: أرني سيفك هذا. فأخذه فقطع رقبة أحدهما، وفر الآخر إلى النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة وأبو بصير من خلفه. فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم قال: ويل أمه، مسعر حرب، يعني يسعر الحرب بيننا وبين مكة، لو كان معه أحد. فقال أبو بصير: يا رسول الله، لقد وفى الله ذمتك، أنا جئت وأنت أرجعتني معه، فنجاني الله منهما. ثم ترك المدينة ولم يعد إلى مكة، بل لزم ساحل البحر في طريق قافلة قريش. فعلم أهل مكة من المستضعفين من المسلمين ففروا هاربين، وكان من بينهم أبو جندل الذي بشره النبي بالفرج. فروا جميعا إلى أبي بصير على ساحل البحر، فكونوا عصابة، ما مرت قافلة لقريش إلا وقطعوها وأخذوا ما فيها. فأرسلت قريش إلى النبي تناشده الله والرحم أن إن جاءه أحد من مسلمي مكة ألا يرده إلينا مرة أخرى. اصبر واحتسب. لما صبروا وأطاعوا أمر النبي صلى الله عليه وسلم، وعاد أبو جندل في المرة الأولى، وعاد أبو بصير في المرة الثانية، وأطاعوا أمر النبي صلى الله عليه وسلم، وأوفى النبي بعهده بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم، جاء الفرج من ربنا تبارك وتعالى. فاصبر واحتسب يا عبد الله. إلى كل مظلوم على وجه الأرض، إلى كل مبتلى في هذه الدنيا، اصبر واحتسب وبشر الصابرين. نعم عباد الله، الصبر والاحتساب يأتي بالبشرى والفرج من الله تبارك وتعالى. هذا وصلى الله وسلم وبارك على من أمركم ربكم بالصلاة والسلام عليه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار.
اللهم لا تدع في هذا البيت ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها خير إلا قضيتها يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن ترفع البلاء عن إخواننا المستضعفين في أرض الشام. اللهم ارفع البلاء عنهم يا رب العالمين. اللهم كن لهم عونا وناصرا يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع البلاء عن إخواننا في أرض بورما. اللهم كن لهم عونا وناصرا يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم وبارك